السلام عليكم. أنا هو الحاج عثمان زادي، مقيم في دار العجزة تاع لالا ستي. واليوم راني للأسف راني في الزنقة، راني في الشارع ندور، خرجوني من دار العجزة. اليوم بغيت نبلغ لكم أمر. كاين الناس اللي يعرفوني، أنا هو الوالي من بعثنا الحج، أنا وواحد تما معايا يقول الحاج عبد القادر. راني إنسان حاج بيت الله، وما عنديش كلام زايد وما عنديش كلام الناقص. يا خوتي نوجه لكم النداء هذايا، الناس المحسنين اللي راهم يجوا تما لدار العجزة، ديروا في بالكم بلي لو ما تمدوش ما توصلوش الحاجة بيدكم للمقيم راهي ما تلحقوش. راهم الناس كاع يخونوا، كاع من المدير هو كاع يسرقوا، كاع يخطفوا، كاع يضربوا، كاع يحقروا، كاع يديروا كلشي. هذا النداء هذايا راني بلغت السيد الوالي تاع ولاية تلمسان، وانتم يا شعب المحسنين، خاصة المحسنين هادو اللي راهم يجيو تما لدار العجزة وراهم يبغوا يتبرعوا بالخير يديروا، جزاكم الله بخير وربي يحفظكم والله يجازيكم، وان شاء الله رب العالمين يقدركم ان شاء الله على ظروف اخرى. ولكن نبه خاوتي، دار العجزة تاع لالا ستي تاع بلاطو، راكم لو كان ما تلحقوش الامانة بيدكم راهي ما تلحقش. الناس مساكن تما مرضى، وكاين négligence totale. الناس راها تموت تما. شوية بغير الشهر هذا ماتونا أربعة شيبانيات ماتوا تما، faute négligence. الدواء ماشي تاعهم وما يعطيهم الدواء، هاك أطعز ما على بالهمش كاع. يخدم يجي يخدم العشية على 4 يجي رايح لدارو، ما على بالوش إلا كاين إلا ما كاش. الناس مكسر، الناس handicapés، كاين اللي ياكل كاين. اليوم أنا كي réclamé تاع الحق جابوني برا. هذيك الحكاية وين راهي تدور. أنا راني نحكي في كلمة الحق. هاد الناس هادويا يستعملوا كاع الوسائل باش يبقاو هما في الحكم، بصح الله غالب، وكلهم الله. انا اللي نقولها وكلهم الله، وكلهم الله، وكلهم الله. حسبي الله ونعم فيكم كاع ومن معاكم يا الناس اللي راهم يخدموا تما في دار العجاز. بارك الله فيكم خوتي وسامحوني، بارك الله عليكم، بارك الله عليكم، بارك الله عليكم. فيما يخص القضية نتاع دار العجازة، أنا الحاج عثمان زادي اللي تكلمت صباح فيديوهات وراني هضرت على المؤسسة في حد ذاتها، وقلت باللي كاين المشاكل كبار وكاين الموت وكاين هذه وكاين هذه، إلا من رحم ربي. مانيش نجمع في كاع الناس، وإنما كاين الناس نهضر من المسؤولين الكبار اللي راه ماهمش يفاقدوا، ما راهمش يهتموا بالأمر. اما الخدامين المساكن، علاه خدامين راهم كي خوتنا والحمد لله يا ربي. كاين اللي كي بناتنا، كاين اللي كي زعما كي خياتنا، كي الحمد لله يا ربي اللي جعلهم هما مساكن يفوتوا معنا 8 سوايع، يخرجوا من دارهم يجوا يفوتوا معنا 8 سوايع ويروحوا العشية باه يطيبوا ويديروا كلشي كاع في ديورهم. لا حاشا هذوك، مانيش ناظر على هذوك، على بالي واش راني قاصد انا. هذه تبقى لي بيني وبين الحكم، انا الوالي ولا انا ال procureur ولا غادي نعطيه الاسمية كاع تاع الناس اللي كانوا يديروا الباطل والمناكر. السلام عليكم، الحاج زادي عثمان معكم. قضية تاع دار العجازة، أنا هذا النداء موجه لكاع الناس اللي وقفوا معايا وساندوني في الفيديوهات، بارك الله فيكم وربي يحفظكم. وما نقدش نجاوب على كاع الناس، بارك الله فيكم والله يخليكم لينا إن شاء الله. وهذه الجزائر إن شاء الله زعما تقوم معنا ونقوم معكم كاع، وإنما بالأخص ناس تلمسان اللي راهم واقفين معايا وبعثوا لي في الفيديوهات وساندوني في الفيديوهات، نقول لهم بارك الله فيكم وربي يحفظكم والله يجازيكم والله يبعد عليكم البلاء والمصايب، الله يفتح عليكم بيبان الخير، الله يفتح عليكم بيبان الرزق، الله يعطيكم ذرية صالحة إن شاء الله. آمين يا رب العالمين، آمين وثم آمين وثم آمين وثم آمين.